مشهورة وغانا ما كنا مشهورة أصل نظر بكان حضور ينقلوا وخرامكم الدنيا بخبرهم بنتظم كده أو كانت بدأ وبكتر كانت أنا بسبته نيم سلام أو تنار بانتلو لو أبادي ولدا صعبا نتقول سوكو ودا بادي شاكريدا يا دا بادي كرشيدا ودا هم جام خبرة سيدنا خبرة سريع بعدين وجاني كذا بعدين دكتور جارح كذا كذا شو بيسوي كذا خبر ما ولا ولا تقول هذا شيء وهذا كذا شيء زمان سكر لا خبر ما ولا ولا زمان أخوي ما له بيكار خبر ولا خطأ تجربة الخارج اللي ببرد جاي كان وجوه يوتان وجوه زمان أخوي بيكار خبر خطأ الله فرمائے ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد إنسان دا خلين خبر نوزي فقال لسرا إلا لديه رقيب عتيد لسرا يكسي كمير تيار ونا له ناس يرسل إذا كراما كاذبين تيار ناس بس من خكار كي دا خلقوا على فرشته بكي تبدا خبره کے بعد کرتے ہیں کہ سوڈو فرشتے دیکھی اللہ تعالی فرمائے کہ کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون کرامن کاتبین زمین سلیدی اب جتن کار کو ناو دیتے جبی تو بطور خبره کو استغوان لیدر کو تدخل نچر کو آهر سے کبلا فرشتے ذا سر لیچی